السلام عليكم. ازيكم يا حبايبي؟ اخباركم ايه؟ اهلا بيكم في فيديو جديد من مطبخ نونا او نونا كيتشن. منورين الدنيا. هنعمل مع بعض اكله سهله وبسيطه ان شاء الله وتليق بالشتاء اللي احنا فيه ده. بس قبل طبعا ما ادخل في الفيديو، يا ريت تشتركوا عندي في القناه وتفعلوا الجرس عشان يوصل لكم كل حاجه انا بنزلها، وطبعا اللايك والشير. هنعمل مع بعض شوربه عدس. انا نزلتها لكم قبل كده على القناه طريقتها. المره دي هنعمل مع بعض حاجه، هنضيف عليها حاجه. هنحط شعريه، هنعمله واحنا بنعمل الشعريه، وهنعمل الفته. تمام. دولت حاجتين ما كنتش عملتها لكم قبل كده. انا هنزل لكم طريقه شوربه العدس في صندوق الوصف تحت. اتفرجوا عليها. المره دي بس هنضيف عليها الشعريه وهنضيف عليها الفته، يعني احنا المره دي هنعمل فته شوربه العدس. استنونا بقى وتعالوا. خلاص، انا بدأت احمر الشعرية بتاعتي. انا بحمرها بمعلقة سمنة بلدي. بتعمل ريحة وطعم حلو قوي. بلاش زيت، لو بأي حاجة بتعملي بيها شوربة بلاش تحطي فيها زيت عشان طعمها ما يتغيرش. حطي سمنة، سواء سمنة بلدي او سمنة عادية. فانا هكمل تحمير بقى الشعرية وارجع لكم. الشعرية بتاعتي خلاص يا حبيبي اتحمرت. هنزل عليها بكوبايه بس ميه. الاول انا بحط ميه على ما تستوي، لان العدس ما بيسويهاش على طول. فانا الاول بحط بس شويه ميه صغيرين، يعني شويه ميه صغيرين خالص. لما تدخل في السوا هنزل عليها بالعدس. تمام. خلاص، زي ما انتم شايفين شويه الميه. ما انتش عايزه تحطي الميه وحطي العدس على طول براحتك. شايفين شويه الميه اتشربت اهو. انزل بقى بالعدس. بسم الله الرحمن الرحيم. هنزل عليهم بالعدس. مش عايزه تحطي الميه زي ما بقولك براحتك. انا بحطها بس تطري الشعريه شويه. انا العدس عاملاه ونزلته لكم سهل جدا. هحطه لكم في صندوق الوصف تحت الفيديو. بس كده كده خلصنا من اول حاجه. هتسيبيها بقى توطي عليها، اهم حاجه عشان ما تتحرقش معاكي. سيبيها بقى تستوي معاكي. كده خلصنا من اول حاجه، دي الشعريه. هنعمل مع بعض بقى الفته. تعالى بقى نروح نجهز للفته ونشوف هنعملها ازاي. خلاص يا حبايبي، احنا جايين دلوقتي هنعمل بقى الفته ده. العيش انا مقطعاه ومحمصاه في الفرن. عايزه تحمصيه بسمنه بلدي وتحمريه ماشي، مفيش مشكله، بس عشان ما يبقاش تقيل قوي ودسم انا حمصته في الفرن وقطعته، بيبقى حلو قوي ومقرمش. اول حاجه خلاص خلصنا العيش. هنروح بقى نعمل طشه الفته. تعالوا بقى نشوف هنعملها ازاي. خلاص انا شوحت التومه. هنزل عليها بقى بالخل. بسم الله. هي بس دي طشه الفته عموما. طبعا الموبايل مستهبل. هي دي طشه الفته. هنزل عليها بقى هنزل عليها على العيش. خلاص يا حبايبي، انا طشه الفته بتاعتي خلصت اهي. انا قفلت الفيديو عشان ما الدخان كان قفل الكاميرا خالص، فما كنتوش هتشوفوها. فخلاص دي الطشه. هي انت بتحمصي التومه، تصفريها بس كده، وبعد كده انزلي عليها بالخل. تمام. هجيب بقى شويه شوربه عدس عليها، وهنزل برضو عليها كده. بسم الله الرحمن الرحيم. اقلب بس العيش في العدس. دي اكله شتويه صميمه، انا قلت لازم انزلها لكم، ودي بطريقتي.
كملوا الفيديو وما تعترضوش، كل واحد وليه طريقته، كل واحد وليه مزاجه في الاكل. تمام، الاكل ده ثقافات واذواق. انا بقى هغطي عليها لحد بس ما الرز مع العيش بتاعي يستوي شويه، لانه طبعا متحمص وناشف، وهرجع لكم هقول لكم هنعمل فيها ايه. حبايبي خلاص العيش بتاعي طرى خالص. هعمل ايه؟ هعمل الخطوه اللي ناس كتير قوي ما بتعملهاش. انا هحط على وشها الرز. تمام. الناس هتقول لي شوربه العدس بتتاكل برز. هي اذواق. ده احنا طريقتنا بناكلها برز. احنا بنعملها بالطريقه دي وحلوه قوي، وما بنعرفش ناكلها الا بالطريقه دي. جربوها بالرز، حلوه قوي وهتعجبكم ان شاء الله. انا هفرد بقى عليها الرز. احنا بنعملها زي الفته العاديه، الفته بتاعت اللحمه والحاجات اللي هي فتة الكوارع بتتعمل برز. احنا برضو بناكل الفتة بتاعت العدس بنعملها برز. تمام خلاص. هظبط بقى الدنيا كده وهرجع لكم بعد ما خلصنا، بعد ما نغرف بقى الشوربة خالص. حبايبي خلاص احنا خلصنا الفتة اهو، وده العدس اللي بالشعرية، وده العدس العادي. في ناس بتحب كده وناس بتحب كده. الفيديو النهاردة خفيف وبسيط جدا، ان شاء الله يا رب يعجبكم. اهم حاجة النهاردة لو الفيديو عجبكم اعملوا لايك كتير للفيديو، وانزلوا اشتركوا عندي في القناة وفعلوا الجرس عشان يوصلكوا كل حاجة انا بنزلها، وطبعا اللايك والشير. واشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد.